السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمناسبة افتتاح محل عطور ثياب الملاك فرع سناوي يوم الجمعة اللي هو يوم أمس تاريخ 25/12/2020. يقول وليد السناني، يقول تولدتين يوم يركض الولد تولدتين، يتمايل الراس على الطربة برقا يخايل سنة، والليلة يبشر عن الخول ورياحه وزنطية ديرة سنا، والليلة لنذعذع العصر ورياحه، وصوب البحر عاينت براقي، صوب البحر عاينت براقي، يلا يا عذب اللي موصوفه واسمهم شرات الذهب براقي ثياب الملاك اللي موصوفه، عنا لا تبعد تعال وجرب اراهن عسى فوز برهاني واحسن بروحك، تعال وجرب والتجربه خير برهاني، العمة على الدار ودهن عود مناضل حمل كرش عصرية معهم من المسك ودهن عود وانواع كثير عصرية، لكن من شدة العوق بت بخير، من شدة العوق بت بخير، عطيني عن اللحم فواحة انت زين الثوب بت بخير وريحة من العطر فواحة، يصدق يا لو بس تولدتين من عطرهم بت عالطربة من أطياب الملاك، يصدق يا لو بس تولدتين من عطرهم بت عالطربة.